السلام عليكم. اليوم محاضرتنا عن definitions, simple definitions, complex definitions, examples, using examples, phrases to introduce examples, and restatement. At first, we will explain the definitions. Definitions are usually found in introductions. They are not needed in every case, but if the title includes an unfamiliar phrases or phrase, or if the writer wants to use a term in a special way, it is important to make clear to the reader exactly what is meant in this context. هنا دائما definitions نلقاهم بالintroductions اللي يعني التعاريف مثل للموضوع اللي انت تتناوله بالبيبر او في البحث. دائما نلقاهم بالintroduction، هم يشرحون موضوع او فد نقطة انت حددتها او تتكلم عنها، سواء كانت معروفة او غير معروفة للقارئ. حتى إذا كانت معروفة قد تكون كلمة أو جملة أو عبارة أو فكرة أو قضية متناولها من غير سياق أو من غير بوينت، فأنت راح من تشرحها للقارئ أو المستمع راح تشرحها بالبوينت اللي أنت تريد توضحه. عندنا هنا simple definitions. Basic definitions are formed by giving a category and the application. مثلا عندنا هنا word، مثلا an agenda. إذا عرفناها من ناحية الكاتيجوري is a set of issues. لكن إذا شفناها أو عرفناها من ناحية السياق أو الابليكيشن نقول an agenda is to be discussed in a meeting. يعني مثلا إذا اختاريناها من ناحية الكاتيجوري هي قد تكون set of issues، يعني مثل مجموعة من القضايا، لكن إذا ردنا نطبقها في موضوع لا، قد تكون إنه هي أجندة مثل محددة من قبل مجموعة managers or officers خلال الميتينج ممكن يتناولها. طبعا الأجندة لما نتكلم عنها تختلف في سياقات مثل العمل أو أنه مثل ترتيب قضايا، يعني نلقى هي نفس الكلمة لكن ممكن نلقى لها كذا تعريف تبعا للسياق اللي هي موجودة فيه. A master's degree is an academic award. هنا يعني هي master degree، هي هنا نشوفها academic award، لكن هنا ممكن نشوفها من ناحية الapplication for postgraduate students given on completion or a completion of a dissertation. يعني هنا إنه نعتبرها كشهادة أكاديمية، لكننا قد نعتبرها إنه هي الطالب بعد التخرج يحصل عليها إذا عنده نقاش في أطروحة أو رسالة. فهنا يختلف تعريفها من ناحية السياقات. مثلا هنا عندنا exercise. Complete the following definitions by inserting a suitable category word or a phrase from the box. There are more words than gaps. ممكن نستخدم أكثر من كلمة في الجابس، لكن احنا استخدمنا كلمة واحدة فقط في الجاب، أي جاب يعني أو أي فراغ. هذول category of words هذولي راح نستخدمهم هنا بناء على المعنى. مثلا فعندنا أول تعريف barometer is a scientific instrument. طبعا الباروميتر جهاز قياس الضغط هو instrument، فهي احتياطي راح نختار من هاي الكلمات instrument يعني وسيلة. scientific instrument designed to measure atmospheric pressure. فهاي عندنا العبارة الأولى، اختارينا الكلمة الأولى بناء على السياق.
يعني احنا ما نقدر نختار مثل organization وهنا عندنا مثل barometer، يعني هي ما تشير انه موجودة organization، ما تشير انه عندنا منظمة او organ. فاستخدمنا instrument. kidneys طبعا كلنا نعرف انه kidneys is an organ. kidneys are organs that separate waste fluid from the blood. يعني هنا يشرح لنا العملية اللي تعملها الكدنيز. فإحنا نعرف إنه الكلى هي organ، عضو من أعضاء الجسد، فاستخدمنا organs. ما نقدر نستخدم theory أو behavior، استخدمناها ليش؟ تبعا للسياق. لما نقرأ العبارة أو الجملة كذا مرة نعرف إنه هاي العبارة هي الصحيحة اعتمادا على السياق. A multinational company is a business organization. فعندنا هنا a multinational company، هنا عندنا مثل شركات متعددة الجنسيات، هي طبعا organizations يعني مؤسسات. فما نقدر نستخدم غير كلمة إلا organization هنا that operates in many countries. Reinforced concrete يعني الخرسانات is a building material. هنا استخدمنا material اعتمادا على المعنى والسياق اللي موجودة في الجملة. يعني مثلا عندنا reinforced concrete نسميها يعني الخرسانة المسلحة في اللغة العربية، فإحنا نستخدم عندها من ناحيتها material. ما نقدر نستخدم مثل organ or instrument، هي material يعني مو أداة. consisting of cement, sand and steel rods. Piling is a pattern of antisocial behavior. طبعا عندنا التنمر هنا هو behavior مو process مو material. فهنا قلنا antisocial behavior found in many schools. Reselling is a process. إعادة التدوير هي process. ما نقدر نقول organization, behavior or organ or instrument is a process in which materials are used again. Yes. A recession is a period of reduced economic activity. هنا عندنا مثل الركود، احنا نسميها هي يعني نقول هي فترة زمنية، فما نقدر نقول انه هي behavior، هي لا، انه نقدر نوصفها انه مثل الركود هو فترة زمنية يعني صارت في وقت معين في سنة معينة. Cereals are grains widely grown for food production. طبعا cereals هي الحبوب يعني اللي هي تندرج من word category of grains يعني البقوليات. فإحنا نلاحظ إنه الكاتيجوري شنو، مثل عندنا مجموعة من الكلمات هي تندرج تحتها كلمات ثانية. مثلا عندنا الكاتيجوري نقدر نعرفها إنه any of several fundamental and distinct classes of which entity or concepts belong. يعني مثلا عندنا category of vehicle يعني مثل عربات. category of vehicle مثلا نقدر نقول cars، باص، مثل تاكسي. أيضا عندنا category ثاني مثل أنواع الكارز مثل تويوتا، هونداي، وهكذا، فان. يعني هاي نسميها هي الكاتيجوري. فمثلا عندنا barometer، لما نتدرج بالكاتيجوري مالتها نصل إلى instrument. مثل kidney الكاتيجوري مثل أعضاء الجسد الثانية، أيضا يكون معاها بالكاتيجوري organs، وهكذا. يعني كلهم ينضمون مجموعة كاتيجوري واحدة، يا أما أنه تكون أعلى منها أو أقل منها، لكن أنه ينضمون المجموعة واحدة أو classification واحد. هنا طالب من عندنا write definitions for the following. عندنا هنا terms أو مجموعة من المصطلحات، طالب من عندنا definitions for them. طبعا احنا مخيرين بالتعاريف، نقدر نستخدم أي تعريف يناسبنا. هنا example answers. A lecture is an
academic talk used for teaching processes. هذا التعريف المتاح هنا. Tuberculosis is a disease mainly affecting the lungs. هنا اللكتشر هي المحاضرة وهنا التدرن. The Red Cross الصليب الأحمر is a humanitarian organization that helps people affected by disasters. An idiom هنا يعني مصطلح أو لفظ is a phrase used in colloquial language يعني تستخدم في اللغة العامية. خلصنا من simple definitions اللي نقدر نلقاها بسرعة أو نقدر نقدمها بسرعة، ودائما قلنا نكتب ال definitions بالintroduction مالتنا. نجي complex definitions. Study the following examples and underline the term being defined. هنا شو راح نميز التعاريف إنه هاي الكلمة. راح نلاحظ هنا مثلا أنا مباشر حليتهم، فراح نلاحظ من خلال السياق إنه التعريف المن ينضم أو التعريف المن يقصد به. the definition for a field project، فهنا واضح جدا التعريف إنه تعريف المن للfield project. فهنا التعريف عندنا واضح. ranks from open-ended projects to projects that don't meet their full potential or simply have schedule overrun problems. فهنا عندنا التعريف field project. ما ذكرنا إنه تعريف الجملة أخرى، لكن هو هنا عندنا field project هو السبجكت، يعني نعتبر هذا the definition for a field project يعني نعتبرها كلها السبجكت، ورانكس هي الفعل وهنا التكملة. فهنا التعريف خاص بالفيلد بروجكت. هنا أيضا نقدر نستخلص أن التعريف عن development is a socio-economic technological process having the main objective of raising the standards of living of the people. هنا أيضا development هي الكلمة اللي جاي أو نقصد نعرف بيها، يعني هذا التعريف خاص بالdevelopment أو أنا جاي أعرف الdevelopment. طبعا development هي general يعني general word نقدر نستخدمها بكافة السياقات، لكن هنا محددها is a socio-economic technology، محددها من ناحية socio-economic technology. Paul B. 1982 suggests that attachment is an organized system whose goal is to make individuals feel safe and secure. هنا أيضا ما عرفنا اسم الكاتب، لكن هو الكاتب يعرف الاتاتشمنت. يعني هنا تعريف الاتاشمنت اجى من ناحية انه كوتس يعني اقتباسات او اقتباس. يعني هنا على الرغم انه التعريف كان من ناحية بولبي يعني من ناحية الكاتب، إلا أنه هنا الترابط أو التعلق هنا هو اللي مراد تعريفه هنا هو الإكسبريشن اللي إحنا نريد تعريفه هنا. The non-linear effect called self-brightening. يعني هنا الكلمة اللي إحنا أو الفريز اللي إحنا نريد نعرفها هي هنا، فمو تعريف non-linear effect، لا called يعني non-linear effect called self-brightening in which large amplitude wave decay more slowly than a small amplitude ones. فهنا التعريف اللي نريد نعرفه أو الكلمة المراد تعريفها هي self-brightening. okay. هنا أيضا واضح نفس development في البداية جاء globalization is an economy sense. يعني هنا in an economy sense describes يعني هنا راح يبدأ التعريف من هنا من ناحية economy sense يعني من ناحية economy sense راح نعرف globalization describes the opening
up of national economies to global markets and global capital, the freer movement and diffusion of goods, service, finance, people, knowledge and technology around the world. فهنا كان تعريف ل globalization. تكملة exercise. These examples illustrate the variety of method used in giving definitions. هنا طبعا من ناحية هاي الإكزامبلز شفنا عندنا كذا ميثود نقدر نعطي تعريفات. مثل تقدر تنطي تعريف من ناحية الاقتباس، يعني تعطي اقتباس الكاتب، أو إنه تعطي تعريف مباشر مثل ال development أو ال globalization، لكن تعطيها من ناحية معينة. أنت من يا ناحية جاي تشرح هاي المصطلح مثل development، أنت هنا جاي تشرحها in a socio-economic point of view or from the technology view. يعني أكو development نقدر نلقاها بعدة سياقات و point of view هواية. فهنا عندنا هواي طرائق نقدر نعرف بيها الكلمات أو المصطلحات اللي نستخدمها بالبيبر مالتنا أو البحث أو الإيسي. which of the above. هنا نعطينا أسئلة منهم من العبارات اللي استخدمت هذا الأسلوب. مثل quotes a definition from another writer. طبعا الاقتباس احنا شفناه جدا واضح بسي. هنا نقتبس التعريف كان مقتبس من another writer. gives a variety of relevant situations. هنا عندنا A and E. هنا انطانا relevant situation، طانا أشياء مترابطة من نواحي مختلفة. مثلا هنا abundant projects to projects that don't meet their full potential. هنا انطانا عدة مصطلحات أو عدة عدة مصطلحات من نواحي مختلفة. field project, abundant project to projects, their full potential. هنا أيضا استخدمها. أيضا عندنا globalization in an economic sense describe. أيضا هنا استخدمنا global عدة مصطلحات، لكن هي عدة مصطلحات لكن تشير السيتويشن واحدة. explain a process. هنا عندنا B and D. هنا عندنا كانت واضح التعريف في process، يعني هنا is a socio-economic technological process. وهنا أيضا D على الرغم أنه ما ذكر process لكنه أنطانا شلون يصير non-linear effect، يعني شرح لنا كيف يكون non-linear effect، وبعدين شلون انه large to small ambulate ones، يعني هنا شرح لنا البروسيس. ايضا use category words. هنا استخدم الcategory words، يعني شنو هنا استخدم نفس الكلمات اللي قلنا عليها نفس كاتيجوري لكن تختلف. مثلا development تكون هي process، اثنينهم من نفس الكاتيجوري. أيضا عندنا كلمة ثانية هي C system. globalization هي أيضا system، واستخدمنا أيضا نفس الكلام هي هنا أيضا system. السي هنا الاتاتشمنت هي عملية توافق أو تعلق، وهي أيضا تعتبر سوسيو سيستم. فهنا أيضا استخدمنا السيستم. أيضا هنا آخر عبارة استخدمنا بها effect في globalization أيضا إلها effect. فهنا الكاتيجوري قصده أنه اثنينهم ينضمون لنفس الكاتيجوري، يعني نقدر ندرجهم بنفس الكلاسيفيكيشن أو نفس التصنيف. هنا ملاحظة فقط، يعني مو داخلة يعني ما مطلوب حفظها، لكن فقط تعريف الكاتيجوري. A category is any sort of division or class, any of the various basic concepts into which all knowledge can be classified. يعني مثلا المعلومات، مثلا عندك lecture و knowledge تقدر اثنينهم تخليهم بنفس الكاتيجوري. lesson مثلا أو lessons تقدر أيضا تدرجهم نفس الكاتيجوري مع مثل education.
practice, when writing introductions, it is often useful to define a term in the title, even if it is fairly common, in order to demonstrate your understanding of its meaning. هنا لما نكتب بالintroduction أو الديفينيشن، لما نكتبهم بالintroduction، وهي تعتبر بصورة عامة introduction هي مجموعة من التعاريف للمواضيع اللي راح تتناولها في البحث، حتى لو كانت واضحة التعاريف وحتى لو كانت معروفة للكل، لكن المفروض الكاتب يكتبها حتى يعرض مدى فهمه لهذه التعاريف وشون راح يستخدمهم من أي point of view، من أي وجهة نظر. فمثلا عندنا هنا example title: Higher education should be free and open to all. يطلب من عندك discuss، ناقش. طبعا انت راح تعرف ال higher education. Higher education usually means university level study for first or higher degrees, normally at the age of 18 or above. طبعا هذا المعلومات الكل يعرفها، لكن انت ضروري تذكرها بالintroduction مالت البحث أو البيبر أو الإيسي اللي راح تكتبها. Yes. نجي للموضوع اللي بعد examples. Examples are used in academic writing for support and illustration. Suitable examples can strengthen the argument, and they can also help the reader to understand a point. لما نكتب احنا سواء paper report أو essay، المفروض نستخدم examples. examples تنطي strength to our paper، تنطي قوة للبيبر مالتنا، تأكيد للوجهة النظر اللي احنا نذكرها، وقد توضح للقارئ شنو اللي احنا نريد نوصله للقارئ، أو شنو اللي نريد نوضحه، أو الفكرة اللي احنا نتكلم عنها. فهنا عندنا شلون نستخدم examples. Using examples, generalizations are commonly used to introduce a topic. دائما احنا لما نكتب عن موضوع بالبداية نستخدم العمومية. فمثلا عندنا many plants and animals are threatened by global warming. طبعا هاي بصورة عامة، ما ذكرنا الموقع أو المكان أو السنة. But if the reader is given an example for illustration, the idea becomes more concrete. يعني حتى تكون دقيقة أكثر، أو specifically نذكر معلومات أو examples نعطي حتى توضح للقارئ شو نريد احنا نوصل. Many plants and animals are threatened by global warming. Polar bears، يعني هنا تكلمنا عن نوع محدد من الحيوانات. For example, are suffering from the lack of Arctic ice. هنا استخدمنا example على نوع من الحيوانات اللي هو موجود هنا بصورة عامة، وأيضا على المنطقة. فمثلا استخدمنا الدب القطبي والقطب الشمالي، اثنينهم كانوا more specific. The example may also support the point the writer is making. أيضا الexample قلنا ممكن يدعم البوينت اللي أنت تريد توصلها، أو النقطة اللي أنت تريد توصلها، أو الرأي. فمثلا عندنا هنا العبارة الأولى هي مثلا بصورة عامة، لكن لما ننطي example قد يكون موثق من كتاب الexample، أو اسم جريدة، أو اسم كتاب، أو اسم كاتب، أو اسم شخص فات في هذه التجربة اللي احنا نريد نوضحها.